يكون معروف او مصدر ثقة علشان تجيب عصفور الفشر وتربيه بأمر الله. فلازم ان انا اجيب الحاجة دي من مصدر ثقة ويكون موجودة عندي. زي ما انتوا شايفين اهوت عصفور الفشر على طول بيتسلق على الجدران. فلازم انا ابعده بعيد لانه بيخاف، ابعده بعيد عن العصفور او بعيد عن ايدي العيال الاولاد او بعيد عن اي حد علشان القفص يفضل في العالي. عصفور الفشر من النوع اللي بيحب الهدوء جدا وبيحب الخصوصية، فلازم احافظ على خصوصيته وابعده في مكان مرتفع بعيد عن ايد اي حد. طبعا الفيديو ده فيديو بس علشان نعرف الفرق ما بين الذكر والأنثى. اي حد هيقولك غير كده هو ما بتعرفش غير من عظمة الحوض. لازم نقيس عظمة الحوض ويبان عندي معرفة الذكر من الأنثى.